من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. سيقولون لله. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. سيقولون لله. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. ما شاء الله سبحان الله. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. سبحان الله. اللهم أحسنت يا شيخ. قل من رب السماوات
قل أفلا تتقون قل أفلا تتقون قل أفلا تتقون سيقولون لله قل أفلا تتقون قل أفلا تتقون قل أفلا تتقون. سبحان الله، بارك الله في علمك وعمرك. سيقولون الله سيقولون الله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. ما شاء الله، الله الله الله. قل فأنى تسحرون قل فأنى تسحرون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون الله. ما شاء الله، اللهم زد فزد. قل فأنى تسحرون وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. ما شاء الله، بارك الله في علمك وعمرك. سيقولون لله قل فأنى تسحرون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. ما شاء الله، الله أكبر كبيرا. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله. ما شاء الله، اللهم زد وزد. سبحان الله. سبحان الله عما يصفون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد
وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان ما شاء الله. سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالي عما يشركون عالم الغيب والشهادة فتعالى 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 عما يشركون صدق الله